بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى المحدثين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. حدثنا شيخنا المبكر شيخ الحديث مولانا فضل الرحمن حفظه الله ورعاه قال حدثنا شيخنا الجليل المعظم والد المحترم وشيخ المشايخ في الحديث العلامة مولانا عبد السبحان رحمه الله تعالى وجعل الجنة مأواه. قال حدثنا شيخ الإسلام شيخ العرب والعجم حسين أحمد مدني عن فضيلة الشيخ شيخ الهند المحمود الحسن الديواني عن الشيخين الجليلين الكريمين الشيخ قاسم العلم والخيرات القاسم النهوتي والشيخ العلامة فقيه العصير رشيد أحمد جنجوي وهما يراعان عن العارف بالله شيخ عبد الغني الدحلوي أنه لنا الإمام الحجة الشيخ محمد إسحاق الدحلوي عن الشيخ عبد العزيز الدحلوي عن الشيخ أحمد ولي الله العمري الدحلوي قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد إبراهيم الكردي قال أخبرنا والد الشيخ إبراهيم الكردي قال وقرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال أخبرنا أحمد بن عبد القدوس الشناوي قال أخبرنا الشيخ شمس الدين الرملي عن الشيخ زين الدين زكريا الأنصاري قال قرأت على الشيخ الحافظ شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر العسقلاني عن إبراهيم بن أحمد التنوخي عن الشيخ أبو المجد عبد الله بن عيسى بن شعيب بن السنجري الهروي عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن المظفر الداودي عن أبي محمد عبد الله أحمد السرسي عن أبي عبد الله محمد بن يوسف بن المطر بن صالح بن بشير الفربري عن الإمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن القدس بن الجوفي البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا ببيوتهم وعلومهم آمين يا رب العالمين. باب قول الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقوله ميزان وقال مجاهد القسط على قلوب الرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاصد فهو الجار. وبها قال حدثنا أحمد بن أشقر قال حدثنا محمد بن فزيل الممارة بن القعقاعي عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان خفيفتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم صدق الله العظيم.